ها ولك، ايش عندك هنا؟ كيفي. بكيفك مو؟ ايه بكيفي. امك وين لعد؟ ماما راحت للصالون. ليش هي مو البارحة كانت بالصالون؟ البارحة ماما كانت تتحف. لعد اليوم ايش عندها رايحة؟ تزين لحيتها؟ راحت تنفخ شفتها. شفتها؟ هنيالي والله. استغفر الله. 02. امك اليوم شو مسوية غدا؟ كل شي ما مسوية. كل شي ما مسوية؟ والله يا امك فد وحدة مقضي حياتها بالصالونات. ايش تعرف من تطبخين انتي؟ كل شي ما اعرف، خلي مرتك تسوي لك. مرتي؟ هو انت طالعة على مرتي. نفس اللسان. لا طيحة الحظ. شو تسوين؟ دا اعدل شواربي. ايش انت غبية؟ تعدلي شواربك؟ غبية؟ تعال قومي. قومي، راح اسوي لك تريدين اسوي لو لا؟ ها؟ اسوي شكل لو شبعانة؟ لا. شبعانة؟ ابقي هنا لا تاكلي. وكان اسوي لك احلى طماطه بالدهن. ها شنو؟ منين جبتيها؟ جبتها من طلباتي. طلباتي شنو؟ ها؟ زمان إذا جعت لو تروح تشوف شكو بالثلاجة، لو تنتظر ست الحبايب تسوي لك أكل. اتطورت الدنيا وصارت تقدر تتصل بالمطاعم وتطلب دليفري، وأكيد الدنيا بقت تتطور وهسه تقدر تطلب أكلك أونلاين. ويا تطبيق طلباتي جبنا لك أكبر عدد من مطاعم العراق وجمعناها بتليفونك. من خلاله راح تشوف أكلات كل مطعم وأسعاره وتطلبها بسهولة وبدون أي أجور إضافية. كل اللي عليك تحمل التطبيق وتحدد مكانك وتطلب الأكل وراح يوصل بأسرع وقت الباب البيت. وطلباتي أنت اختار وإحنا نحتار. بس والله هذا الشيء طلباتي، واخذت الفلوس من عندي مو؟ وهذا منو هاي؟ هذا زوجي. زوجك؟ ما اعرف يمكن الجوع اثر علي. تزوجها؟